متابعينا وفيا، مرحبا بكم في محل جلال ديكور. كالعادة اليوم رانا في الطابق السفلي، عندنا ادوات التنظيف ومواد التنظيف نشارككم بها. كالعادة نبداو على بركة الله من هذا المنظر الجميل والرائع. كما راكم تشوفوا كاين عندنا تاع la vaisselle، كاين الملح، هذا الملح، وهذا يجيو كابسول يجيو بالحبه هكذا، يجي boîte complet كيما هكذا. وعندنا يجي سائل هذا هكذا، هذا السائل هذا تاع القش، وهذا تاع يجي سائل تاع la vaisselle. نعطيكم الاسعار. كاين كيما هذا تاع القش كيما راكم تشوفوا فيه، عندنا يجي في ساشيات كيما هكذا بسعر 18000. وعندنا كيما هذا الملح يجي boîte كيما هذا، كيما راكم تشوفوا فيه 2 كيلو ب75000. وعندنا كيما هذا تقريبا يجيو فيه 40 وحده بسعر 85000. هذا 85 في ال paquet، هذا 75 في ال paquet، وهذا يدير 18000 الساشية. وعندنا كيما هذا يجي سائل، هذا بسعر 87000. عندنا ثاني مطهر ومنظف تاع القش كيما هكذا ديتول بسعر 50000. فيه كيما راكم تشوفوا فيه يجي تاع البحر، وفيه كيما هكا قارص. عندنا فينيش كيما هكذا، هذا ينحي لنا les taches من التريكوات ولا اوساخ في الزرابه ولا عفوا في القش تاع بصفة عامة، هذا بسعر 75000. عندنا ثاني كيما راكم تشوفوا معايا منا هذا هاربيك تاع toilette anglaise للتنظيف، فيه trois كيما تشوفوا، فيه trois، 1 2 3، trois goûts كيما راكم تشوفوا فيه. هذا بسعر 30000. هذا منظف الله يبارك هايل بزاف، تستعملوه يقدروا يعطيكم معلومة عليه. نزيدو نروحو نشوفوا حاجة واحدة اخرى. كاين ثاني كيما راكم تشوفوا هذا منظف الاطباق الصحونه وامورات الاخرى، يدير 18000 ديزول، la marque تاعو ديزول. عندنا براف الجافيل الراعي الرسمي للمنزل، هذا بسعر 9000 فيه ال prix بعد. عندنا بزاف les produits جبناهم جدد، وكاين روايح كيما راكم تشوفوا هكذا باش تديو منظر برك، كان تاع 25000، كان تاع 18000، كان تاع 15000. كان ايرويك كيما هكا appareil بها بال recharge تاعها، هاي وين هي، هذه بسعر 120000. فيها les goûts، هذه appareil بها بال recharge تاعها، عندنا ال recharge تاعها موحدة يديروا 45000. فيهم les goûts بزاف كيما راكم تشوفوا هكذا. كاين يعني عطور اخرى نستعملوها ثاني كيما هكذا، هذه ثاني l'orange 20000، كاين تاع 15000. عندنا موديل ثاني هذا جبناه جديد تاع 25000، les modèles بزاف. نزيدو نروحو نشوفو حاجة اخرى في ادوات التنظيف. كيما راكم تشوفوا هذا الشيت تاع الطوالات حاشاكم، كاين تاع سعر 20000 وكاين ب25000. هذو كامل 25000، كامل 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 25000، هادو درناهم بكل 25000. نزيدو نروحو نشوفو حاجة واحدة اخرى في ادوات التنظيف. كيما راكم تشوفوا عندنا les ventouses هم متوفرين ثاني بالالوان، هذا ب 18000 والصغير تاعو يدير 16000. عندنا ثاني جبنا لكم هذا الشيت جدد، اها normal شكل جديد هكذا، شيته جديدة هذه بسعر 18000. نزيدو نروحو عندنا موديل كيما هذه هكا بسعر 10000، ها الشكل تاعها، هذه تدخل في الاماكن الضيقه وكل شيء. عندنا هذا support تاع ال frottoir والباليه، هذا ب25000، يصلح لنا يجي نهزلنا ال frottoir والباليه. عندنا ثاني هذه الريحة تاع toilette anglaise، هذه بسعر 35، الريحة تاعها هايلة بزاف الله يبارك فيها les goûts. عندنا les gants ménage كيما راكم تشوفوا فيه، ها والله يبارك اناقة وجمال. هذو فيها trois modèles، كان موديل كيما هكا فيها trois pièces، هذه فيها trois pièces، وحده زايدة زوز ومعهم وحده زايدة ب35000. وعندنا موديل كيما هكا يجي deux pièces يجي فيه 30000، وعندنا وحده عادية فيها زوج دير 20000. سما فيها trois modèles، كاين موديل تاع 20 وموديل تاع 30 وموديل تاع 35. عندنا شيتا كيما هكا تخش في الاماكن الضيقه كيما البيبروات او ما شابه ذلك بسعر 12000. وعندنا الشيت اخرين كيما هكذا الاشكال هذه، هذا بسعر 20000 كامل. كاين الشكل هذه كيما هكا عندها سنين كيما هذه، عندنا موديل كيما هكذا يجي هكذا، عندنا موديل كيما هذا هكا، يعني les modèles يختلفوا ولو بسعر 20000 كامل. عندنا ثاني الطوالات تاع الطوالات كيما راكم تشوفوا فيها ثاني بالالوان، هذه بسعر 30000 حاجة مليحة. وعندنا شيتا كيما هكذا صغيرة، هذه بسعر 24000. عندنا العين standard، هذه عين standard بسعر 25000. عندنا ثاني مساسك تاع القش جبناها لكم جدد في السلة كيما هكذا مستيكيا، ها من المساك تاعها كيفاش نداير، هذه بسعر 25000. عندنا موديل كيما هذا هكذا، هذو ب15000. عندنا موديل هذا وعندنا الموديل هذا. الشيتا بالباله تاعها كيما راكم تشوفوا فيها انواع كثيرة، هذه بسعر 25. وعندنا موديلات كيما هذو هكذا، ها هذو ثاني بالشيتا تاعهم، كيما هذه هكذا. بالشيتة تاعها. هذه بسعر 18000. وكان هذه وحدها كيما هكذا، هذه بسعر 10000، وبها بالشيتة دير 20000. بها بالشيتة 20000. زيد نروح نشوفو ثاني عندنا اللي عنده مشكل تاع الغبرة، جبنا له الحل، جبنا له هذا ال brosse كيما راكم تشوفوا فيها تقلاش هكذا، نعاودو نهبطوها هكذا، تخرج لنا مقلشه كيما راكم تشوفوا فيها هكذا. هاكا نمسحوا الغبرة تاعنا عادي جدا، فيها الوان كثيرة. هذه بسعر 45000، تجي الريش تاعها يجي بلاستيك، وعندنا اللي يجي الريش تاعها كيما هكذا في تقدروا تقولوا رطب هكا في الكتان ولا مش عارف كيفاش يسميوه، يجي مبشبش كال caniche. هذا بسعر 55000. وعندنا موديل كيما هذه يدير 25، هاي 25 تشبه تاع 45، هذه 25 25. وفي الالوان تختلف بزاف، عندنا les couleurs فيهم، كل واحد وال couleur اللي يحبو. نزيدو نروحو نشوفو حاجة اخرى، نزيدو نروحو نشوفو منا جبنا لكم النشافه الراعي الرسمي للمنزل. هذه النشافه جبنا لكم les couleurs اللي تحبوا نتوما وتقلشوا، اللي تكون كارهه حياتها على الصباح ومش قادرة تنشف تولي تنشف. ها جيبي لها نشافه حمراء، تحبي نشافه خضراء، تحبي نشافه gris، نشافه rose، كيما بغيتي تي والتقلاش تاعك. هذه كنا 3 ب10000، 3 نشافات ب10000، يعني الله يبارك سومه راهي مليحة. نزيد نروحو جبنا لكم هذا الشيتا، هذه تاع التقشف، نلوحو ازيز تاعنا لهنايا، فيها لنا éponge مع اجاكس يغسل لنا الحية تاعنا، ما عليك غير تلضي منا ويخرج الايزيس كما راكم تشوفوا. هنا نحطوا الايزيس تاعنا كما قلنا لداخل، نلضو منا يخرج هو منا وننظفوا عادي جدا. كنخلصوا بهذه عندها الراس ثاني واحد اخر واللي هو هذا تابع ليها، نحيو هذا نركبوا الشيتا، نشيتو تولي الشيتا نغسلو بها ونديروا كما نقولوا التقشف تاعنا، ما فزوش ايزيس بزاف. هذه بسعر 25000 شيتا ومع البونجه تاعها كيما هكذا مع بعضهم ب 25000. نزيدو نروحو للشاطرات ال cintre. على كل حال عندنا les modèles يختلفوا، الناس اللي تحتاج ال cintre راه متوفر بكل انواع. عندنا موديل كيما هكا يجيو فيه 3 ب 17000، عندنا موديل كيما هكذا يجيو فيه 3 pièces يدير 32000 حاجة خشينه. عندنا كيما هذو هكذا حجم صغير ويتحل على كل حاله هكذا يزيد وينقص، هذا بسعر 25000 فيه les couleurs. عندنا موديل كيما هكذا يجيو فيه 1 2 3 4 5 35000. وعندنا موديل بالحبه كيما هذا فيه لونين اصفر واحمر، هذا بسعر 10000 الحبة، او يعاود يدور كيما قلنا هكذا، يدور هكذا ونتقلشوا به. زدنا جبنا لكم الراحة النفسية للطفل واللي هي هذا الطواليت الصغيرة حاشاكم كيما راكم تشوفوا ال bébé راه فرحان. هذا بسعر 65000 فيه les couleurs الله يبارك ما شاء الله. كاين les couleurs للبنات وكاين les couleurs للاطفال، كاين ازرق اصفر وردي، يعني les couleurs ب les goûts. نزيدو نروحو نشوفو toujours في التنظيف، جبنا لكم الاناقة تاع الباليات بكل انواعها. ما كانش اللي يدير لي قالب يقول لي باليه عيانه، ها les modèles ملاح واللي مش ملاح، عندنا كيما عندنا الغاليين عندنا الرخاص. les modèles كيما راكم تشوفوا يعني عالم تاع باليه. تشوفوا les prix يبدا من 8000، عندنا 10000، عندنا 20000، عندنا 22000، عندنا 28000، عندنا 25000، عندنا ب 30000، عندنا ب 35000. سما الاسعار كامل متواجدة، فيها الرطبة وفيها الحرشه. على كل حال اللي يحب الحرشه راه كاين الحرشه. الاسعار تختلف حسب الباليه والنوعيه تاعها والجودة تاعها والماركه تاعها. نزيدو نفس الشيء بالنسبة لل frottoir ات، كيف كيف كاين جوده الله يبارك، وكاين جوده شوية، وكاين جوده متوسطه، وكاين جوده رديئة. يعني كل واحد ودراهمو، كل واحد وصواردو، وكل واحد واش يحتاج. ال frottoir كاين ب 18000، كاين ب 20000، كاين ب 25000، وكاين ب 35000. سما كاين les choix. الباليات كيما راكم تشوفوا تقلاش انيقه الله يبارك، كيما راكم تشوفوا في باليه مستيكيه، كاين ensemble شغل وحده شرات صباط وشرات خمار خضر، سما دارت ensemble. نفس الشيء بالنسبة لهذه، ها باليه تقليشه الله يبارك، كاين هذه rose، الله يبارك. هذه شوفي على الصباح تنوضي فرحانة déjà بعد، باليه ما شاء الله. هذه بسعر 48000 complet، والاخرى دير 60000 تاع الحطب، يعني حاجة مليحة qualité تاعها مليح في 60000، وهذه 48000. كيما وفرنا لكم هذا النشافه لاصقه في بعضها، بها بال frottoir تاعها وطويلة على كل حال، بسعر 75000، وفيها les couleurs خضراء، كاينه زرقاء وكاينه حمراء وكاينه موف. نزيدو نشوفو couvert تاع machine à laver، وفرنا لكم الاحجام كيما راح الله يبارك. هذا couvert machine à laver يجي bâche، هذا اللي يتحل من القدام. يلبس من 8 كيلو تقريبا 11 كيلو او 12. ها كيما راكم تشوفوا فيه، هذا يتحل من القدام، فيه deux qualités، كان يجي bâche وكان يجي نيلو، بسعر 65 و 75. هذا حاجة مليحة في ال bâche 75 وكان 65. كيما زدنا جبنا لكم الاناقة تاع القفف، القفه بصفة عامة هاي الله يبارك. زدنا جبنا لكم les couleurs، واش نحكيو واش نخليو، الله يبارك، يعني اناقة جميلة. ها بسعر 15000 كامل، 15000. نزيدو نروحو نشوفو حاجة واحدة اخرى في البلاستيك واللي هي تاع الدوش، سيبورات تاع الدوش، الله يبارك ما شاء الله. كاين كيما هذا هكذا يدير 30000 في les couleurs، هذا يلصق directement بال ventouse، حاجة مليحة، ال ventouses تاعو كبار ب30000. عندنا موديل كيما هذا هكذا 35000 فيه les couleurs حتى هو. وعندنا موديلات كيما هذو 70000 فيه les couleurs، يجي باب، الله يبارك ما شاء الله، هذا يدير 70000 فيه les couleurs ازرق احمر اصفر، كاين كيما rose. وعندنا موديل كيما هكذا ب40000، ها هو يجي فيه deux étages، فيه les couleurs حتى هو كيما راكم تشوفوا فيه les couleurs مخلطين. هذا قلنا بسعر 40000. وعندنا موديل كيما هذا هكا يدير 35000، الله يبارك ما شاء الله، فيه les couleurs حتى هو، من ازرق كاين ابيض اخضر ما شاء الله. متابعينا وفياء، normalement هذا واش كان عندنا اليوم جديد، انتظرونا في جديد اخر، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.